صباح الخير، صباح النور عليكم البنات الكل. ان شاء الله نهاركم زين، ان شاء الله نهاركم اسعد الايام يا رب. ان شاء الله تكونوا لاباس وفي خير ونعمة. جيتكم اليوم نهاير جديد وفيديو جديد. هاكا بدينا من الصباح نهار لحد هذا. بدينا من الصباح وكان نحضر في الفطور. كما تعرفوا ما فماش حليب، وليت عندي شوية سميد عجنته وما ملاوي. والله بقيت نخمم شنية باش نعملوا فطور كما فماش حليب، وليت عادة تفكرت عندي شوية سميد وقلت نعملهم ملاوي خير. خرجت هكا الطاولة من الكوجينة وعندي زربية صغيرة فرشتها وقعدت غاديكا حاسيلو، وحطيت معناتها كل شيء بحذاي وهاكا وعجنتها وريقلتها وكل شيء وخليتها ارتاحت. كعبرتها عاد وحليتها وطويتها بالزيت، وكالعادة نخليها ترتاح شوية. وهنا بديت نطيب فيها هايكا. اليوم حدو معناتها الصغار قاعدين وراجلي زادا قاعد، وليت قلت ما خيرش من هكا شوية ملاوي وكهو. والله باللي جي البنات الحق ما عملتش معناتها حاجة، شوية هريسة وجبن وسمطت لهم كعيبة عظم وكهو الحق هكاهو. عاد حطيت بديت نطيب عندي كده بوست الغاز الصغيرة الصفرة هايك، حطيتها بحذايا اللوطة ونطيب عليها هي. نحلها وقحات الميدة قدامي نحل عليها ونحط نطيب. راجلي قاعد بحذايا وليداتي دايرين بيا وكهو، واني نطيب لهم حاستيلو في الملاوي باش يفطروا. الحق يحبوا هكا الملاوي يحبوا. والله لو وجنا على حليب ما فماش حليب جملة ما لقيناش الحق. كنت باش نعمل لهم عسيدة، وليت ما ظهر ليش الحق. واحد يحبها بالزيتونة واحد يحبها بالزبدة، كيفاش باش نعمل لهم؟ عندي شوية زيت الحق. والله ما معناتها ما أخذيت إيترا، ما نكذبش عليكم. لقيت العطار نقضي من عنده وعند معناتها يبيع في الزيت، أخذيت إيترا وفي بالي باش نعمل عصيدة. ما حبوش، واحد لا ما نحبش بالزيت، الاخر لا ما نحبش بالزبدة، كيفاش باش نعمل لهم انا؟ وليت بدلت رايي الحق وكما قلت لكم عندي شوية سميد، وليت جبت عجنتهم حاسيلو، وسعت عليهم بالي قدامي غاديكا وانا قاعدة اللوطة وريقلتهم هكا بديت نطيب لهم وهما دايرين بيا يتفرجوا فيا هكا. نطيبها هكا ونحط بحذايا على الميدة، ومن بعد عاد باش يعملوا كسكروتات ويفطروا. والله نهاير هاكا معناتها باهي، مش بارد ولا معناتها شتاء، فماش شتاء الحق. هايكا الشمس مقابلة من الشباك ومن الباب متاع الكوجينة هايكا الشمس البنات ساطعة فينا من الباب، واحنا هاكا قاعد حطينا عادة توا نفطروا هاكا. راجلي هاكا قاعد وولادي يعملوا في كسكروتاتهم باش يفطروا هاكا كما قلت لكم. اللي عملت لهم هريسة وجبن وعظم هاكا باللي فما معناتها، وفطرنا ذاك نهاير حد تلمينا على هكا شوية ملاوي، عملنا عليهم كيف هكا والحمد لله هكا. شفتوا الشمس محلاها البنات مقابلة من الباب ومن الشباك متاع الكوجينة، ساطعة فيهم ولا محلاها. أنا في الشتاء نحب القعدة هكا في الكوجينة يا ولا في بيت النوم. حق البيوت الأخرين متقين على الشمس تدفي شوية الحق. يا البنات نرحب بالمشتركين الجدد اللي دخلوا لي للقناة، مرحبا بهم شرفوني.
ونرحب بمشتركيني الاولانيين زاد مرحبا بهم وعيشهم، وان شاء الله تكونوا كلكم لاباس وتكونوا في خير ونعمة الكل. وكل عادة ما تنسونيش عادة حطوا لي لايك وتعاليق باهية، واللي يشوف قناتي أول مرة يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. عيشكم وبارك الله فيكم، ندلل عليكم عادة. عيشكم، يعطيكم الصحة ناس الكل، راني فرحانة بيكم ياسر ياسر. هنا تعديت عادة بعد ما لميت الكوجينة وعملت كل شيء باش نطيب لهم الفطور نصف النهار عاد. والله اليوم يا البنات شنو نعمل فرفوشة هيك، ماني وقتها نظفتها وقصيتها معاكم وغسلتها وخبيتها في الكونجيلاتور، هيك جبتها عاد حطيتها ديريكت هيك في الكسكيس، حطيت شوية ماء وحطيت عاد باش نفورها ونبدأ نقدها بشوي. حطيتها هيك عادة باش تفور، والكسكسي الحق فورته وحده ما حطيتش معاه عروش البسباس، نحبهم يفوروا أكثر شوية أنا عروش البسباس مش كيما الكسكسي. وأنا جيتها باش نحضر البصل هو للصوص متاع الفرفوشة. الفرفوشة راهي تحب البصل بزيد، راهي تحب بزيد بصل كيما نعملوا الخبيزة زادة تحب البصل. شخص كان توا شوية خبيزة مازال وقتها، مازال مادام صبت الشتاء تو معناتها تتوجد ان شاء الله ان شاء الله نلقوه. باش نعمل عادة شوية بصل حطيتها وكننظف فيه باش ننظفوا هكاكا ونغسلوه، ومن بعد باش نقصوا في كسرونة صغيرة ونحطوا عاد يتقلى على الغاز، وباش نحضر له عاد شنية باش نعمل له واخر. وكيما حكيت لكم الكسكسي راني باش نفوره وحده، مانيش باش نحطه معناتها مع العروش البسباس. هيك هو عندي فلفل شايح احمر باش ننفخ شويه باش نهرسه في المهريس، باش نعملوا هريسه عربي باش نطيب بيه. معناتها الفرفوشه تحب حاجه هكاكا، معناتها هريسه عربي مفوحه، والله حطيت لها ملح وتبلو كرويه وثوم وهرستها بالكدا وطيبت بها، والله جت محلاها بنينه تهبل. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ان شاء الله ينال استحسانكم البنات. عايشكم، شجعوني وعاونوني شويه، عاونوني بالمشاهده باش تطلع لي السوايع متاع المشاهده. عايشكم. هنا عاد غسلتهم البصلات وهنا جيت باش نقصهم هكا الطنجره هذيك، وباش نحط عاد نقليهم ونكمل لهم كل شيء مازال. باش نكمل عاد نقصهم البصلات ومن بعد بعد ما يذبل لك البصل معناتها بالكدا باش نفوح عادة ونخليه يطيب. باش نحط شوية طماطم وكالهريس العربي اللي هرستها، وباش نفوح عاد شوية ملح وفلفل كحل تبلو كروية وفلفل أحمر وكهو. البصل تحب البصل يا البنات، أنا كثرت لها أنا. هذوما هنا قرون الفلفل قلت لكم نفختهم باش نهرسهم اهوكم، والله نفختهم في الماء سخون معناتها في ساعة نفخوا تريين يعاونوا هكا باش نهرسهم يعاون. حطيتها هكا شوية تابل وكروية وشوية ملح وباش نزيد شوية ثوم وباش نهرسها بالكدا بالكدا عاد ونطيب به هاك. خيرش من حاجة عربي هكا، ويني أنا عندي برشا ما عملتش هريسة هكا نهرسها في المهراس. هذا الثوم حطيت لها هكا بزيد ثوم ونهرسها بالكدا بالكدا وباش نحط منها عاد الصوص نتاع الفرفوش. جيت انا باش نقد الكسكسي عاد باش نحطه يفور.
ولا عملت كسكسي جيد أنا. باكو خليت فيه شوية، الحق ما عملتوش الكل. شوية ملح وشوية زيت، وباش نحط له شوية ماء عاد ونخليه يشرب، ومن بعد نرجع له نفركه ونحطه يفور عاد. ان شاء الله تعجبكم طريقتي في الفرفوشة. بالنسبة لي انا هكا راني نعملها. تخليه هذا الكسكسي يشرب ماء، ومن بعد عاد هو رجعت له باش هكاكا نفركه بالكدا ونحطه باش يفور. وراني فورته وحده هاوك، باش نحطه هاوكا كسكاس وحده يفور. ما حبيتش نخلط مع بعضهم الحق. كما قلت لكم انا نحب معناتها يفور اكثر شويه، باش ما تبقاليش معناتها كاسحه شويه ولا حاجه. حطيت عاد هاك الكسكسي باش نحطه يفور، وباش نكمل نحط عادك الصوص يطيب. انا هذا البسباس هاكا نفور فيه، هبطته نتفقد فيه باش نرجعه يفور عاد. انا باش نحط هذاك البصل هاكا باش نقليه. حطيت البصل وصبيت عليه هاكا الزيت، باش نخليه نقصه في الغاز ونخليه يتقلى عاد لين معناتها يذبل البصل هذاك، ومن بعد باش نفوح عاد. هاك ذبل البصل. هنا حطيت شويه طماطم، وذيك الهريس العربي اللي هرستها هيك حطيت منها. باش نكمل عاد نفوحها ونصب لها نكيتة ماء ونخليها عاد تغلي. هاكا شوية ملح، وهذا تبلو كروية، فلفل أحمر. هيك هو المهم فوحتها بالكدا باش نخليها عاد نقليها كيكة شوية، ومن بعد نزيدها شوية ماء ونخليها عاد تغلي. هيك هنا زدتها الماء وخليتها عاد تغلي. حضر عاد هنا كل شيء هاكا. هذا الكسكسي هاكا كما قلت لكم فورته وحده هاكا مقفول كسكاس وحدهم، والبسباس زادا فورته في مقفول الاخر وحده. توا نحط عليه هاك البسباس. والله انا نحب فيه بزايد بسباس، فما معناتها يحطوا شويه وكهو معناتها، لا انا نحب فيه برشا هكاك. نخلطوا كيكه في بعضه باش معناتها يتخلط مع بعض الكل، الكسكسي والبسباس. هاك كيفاش يتخلط الكل هاك. وتو باش نصب له الصوص متاعو عاده. خلطوا كيكه في بعضه الكل هاكا بالكدا بالكدا.
انا زريني ناقص شوية صوص باش نزيدو. كمل العادة هاوكا حطيت له الصوص كما قلت لكم، جاتني شوية باش نزيد عادا. باش نزيدو اللي فاضل كلها هاوكا حطيتها. حطيت البنات هاوكا البراد نطيب فيه شوية تاي أخضر معناتها بعد الفطور باش نشربو كاس تاي. وهكا هاو لازم نفطرو عادة وناخدو كويس تاي هذاك هو عاد. أنا حضرت الفرفوشة متاعي هيا. والله يا البنات جات بنينة تهبل نودكم وما نشهيكم. والله جات بنينة تهبل. باش نمد تبسي هنا وش نحط فيه. باش نحط عادة فطورنا وباش نفطر. والله مأخر، ما الصباح فطرنا مأخر، حتى فطور هذا نص النهار مأخر بعد ما 3 باش فطرنا. هنا فطايرنا حضرها وحطيت معاها جرينات فلفل أكل مملح، وباش نحطو نفطرو عاد. ان شاء الله يعجبكم وان شاء الله ينال استحسانكم. باي باي، وان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله.